Hold on to me, don't let me go. Who cares what they see? Who cares what they know? Your first name is free, last name is dumb. But you still believe in where we're from. Man's white flower, it's in every living thing. Mind, use your power. Spirit, use your wings. Freedom! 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 فما مرمى شي تسمى هذاك. النساء شنية الحاجة اللي تهزوها في يديكم وتحطوا فيها المكياج والفلوس وكل؟ كي تبدا recherché، فهمتني شنو اللي يشدك؟ الكرهبة كي تقف في بلاصة normalement ما يلزمهاش تقف فيها، شنو اللي يجي يهزها؟ تابع البلدية. ما نحكي لكم على قناة حنبعل، تيما وقال لك فما حملة مقاطعة قناة الحوار التونسي على خاطر الرداءة اللي كانت تتعدي فيها، قامت حنبعل قالت خلينا حتى احنا نجربوا شوية رداءة، فماشي ما تطلع الكوتا نتاعنا، هذا علاش قرروا انهم يجيبوا نجلة تونسية الممنوعة من الغناء حسب نقابة الفنانين. البارح وين كنت في صفاقس؟ جيت نروح، معمل على صاحبي باش نروح معاه، نقول عليه صاحبي، قال لي تو نوصلك، فهمتني؟ اللي هو رئيس سابق قبل، فهمتني؟ قال لي نتعدي لك لداركم، قعدت طايش في دارنا نستنى، ما جاش. نقعد نمشي على السقاية، على السقاية، وصلت لل autoroute. راه موضوع يهم التوانسة الكل وهو موضوع الفريب، قال لك 80% من التوانسة اللي يلبسوا من ال fripe، donc هبطت للشارع وسالت التوانسة est-ce que من انتم منهم ولا لا، وشو رايكم في الفريب قبل وبعد الثورة؟ وشعلت ما بيناتهم، واحدة تقول له كذبت وهو يقول لها احترم نفسك، ولات هيك dimanche حنبعل تقول عركة في حمام نساء، وهكا عبد الرزاق الشابي وانت تلقاوه فرحان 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 شيخ في مخه، يا ماما على ديمار، يا ماما enfin باش تطلع، يا ماما واخيرا بعد 5 سنين خدمة باش نعملوا ال buzz. بامضاء لطفي بن ساسي، الطائرات التونسية تتصدر ل 30 دولة في العالم، donc يقول احنا نصدروا الطائرات للعالم لكن نوردوا ونستوردوا الكيران المستعمل. يا سناء انت بنية باهية وانا حبيتك، وبقدرة ربي مش تولي من الاعضاء ومش الرقيق ومش تولي في مرتبة متقدمة جدا. 5 مغارف زيت زيتونة، 2 بصلات مقصوصين شويتين، 500 غرام جلبانة، 250 غرام لحم مفروم، مغرفة كركم، مغرفة صغيرة فلفل أكحل، مغرفة صغيرة تابل وكروية، مغرفة صغيرة ملح. اليوم باش نحكي لكم على إطلاق أول محطة لإنتاج الطاقة الشمسية بتوزر. يستعد مكتب دار تونس للاستشارات المتخصصة في إدارة المشاريع وجلب الاستثمارات الأجنبية لإطلاق أول حقل للطاقة الشمسية بولاية توزر، وهذايا مش يكون خلال شهر جوان الجاي.